نهار مشمس و très clair الحمد لله. هادشي غادي يخلينا ندوزو نهار زوين و tranquille ان شاء الله. لهذا ال programme اليوم غادي ننزل Old Port او الميناء القديم، نكتشفو ونضرب دورة فيه، والعشيه ان شاء الله غادي تكون la destination هي ايا باش نحضروا لاحسن غروب شمس واللي غادي نصوروا لكم من زوايا مختلفة ونتمنى يعجبكم. كمعلومه، اغلب المسابح ديال les hôtels اللي كتلقاوهم على جنب البحر كيعمروهم بالماء ديال البحر، donc غادي تلقاو بزاف بحال هاد الانابيب اللي طالعين من البحر. كما كتشوفوا لتحت كل درجه مرقمه، وباش تنزلوا ل Old Port غادي خصكم تنزلوا تقريبا 600 درجه. sinon الا جاتكم بزاف ولا ما كنتوش مستعدين بدنيا باش تنزلوا على رجليكم، فبامكانكم تنزلوا soit في téléphérique soit على البغال حاشاكم. هذه هي الطريق اللي تديكم المحطة ديال التليفيريك الا كنتو باغيين تنزلوا فيه، وهذه الطريق اللي بغيتو تنزلوا في الدروج على رجليكم. وكما قلت غادي خصكم تنزلوا 600 درجه ابتداء من هذه النقطة هذه. هذه هي المحطة ديال التليفيريك اللي باغي ينزل في التليفيريك. الجو زويون والصباح هذا وكاينه شوية ديال l'énergie، donc اختاريت ننزل على رجلي وطلع ان شاء الله غادي نطلع في التليفيريك. النقطة ديال الانطلاقة ديالي غتكون من هنا، وغادي ندير كاع هاد ال trajet ان شاء الله باش ننزل. يلا نتوكلوا على الله. دايرين هاد البغال في نص الطريق على ود اللي عيا ولا تنادم عليه الحال يقدر ياخدهم. شوف كاش في العرق، شوف كنسيل والله العظيم لا دوجت. النصيحة اللي نقدر نعطيها لكم هو ما تهبطوش في نص النهار à midi، حاولوا soit الصباح بكري شوية soit تتهبط الشمس ولا بعدا au moins تبرد الحالة في العشية. sinon في نص النهار حرارة الموت، mais ما بقاش بزاف quand même. ها نتوما باقي هاد الدروج هادو لهيه voilà، والتليفيريك ها هوك. يلا courage امين، courage courage، مبقى والو. واخيرا الوصول. صراحة ماشي عييت قدر ما الحرارة والرطوبة كتخلي vraiment بنادم كيتحشر و vraiment كتجيني شوية. قبل ما ندير ال départ ديالي كنت درت ال chrono، ودابا لقيت اني استغرقت 19 دقيقة بالتمام والكمال. donc mais après tout dépend على فين درتو ال départ ديالكم نتوما. انا كيما شفتو درت ال départ ديالي من البلاصة فين كاين station ديال التليفيريك، اما نتوما الا درتو ال départ ديالكم من البلاصة اللي وريتكم قبيلة، يعني فين كاينين دوك الدروج اللي مرقمين، فغادي تستغرقوا مده اقل نسبيا. هذوك اللي كتشوفوا الفوق كانوا هما المأوى او الديور ديال الصيادين ملي كان ال port في الاول ديال الصيد، اما دابا كما كتشوفوا فرجع ميناء ترفيهي بالدرجة الاولى. هنا كينطلقوا quelques bateaux اللي كياخذوا الايا ولا جزيرة ديال البركان، ولا الا بغيت دير غير tour هكا خفيفة في البحر. وهذا هو ال Old Port كما كتشوفوا، هو عبارة عن ميناء صغير فيه بعض المحلات والمكاتب اللي كيبيعوا التذاكر ديال الخرجات السياحية في les bateaux، وبطبيعة الحال كاين des petits restaurants اللي la spécialité ديالهم surtout هي الحوت. Je me demande هاد الطوموبيله هادي اش كدير هنايا، اش وصلها هنا، شنو l'utilité ديالها، شنو غادي دير ما عرفت. دابا متوجه نركب في التليفيريك. في الايام العادية يعني في la basse saison كيكون تليفيريك واحد كل 30 دقيقة كل نص ساعة، mais في الصيف ولا la haute saison فكيكون تقريبا واحد كل 15 دقيقة. الثمن ديال التذكرة 6 اورو، وما كيستغرقش بزاف ديال الوقت باش يطلع الفوق، même pas 2 دقائق. Hello. دابا غادي نمشي ان شاء الله لعيا باش نحضر الغروب الشمس تماك، لانه هي اللي معروفة اكثر بالجماليه ديال غروب الشمس وعلى الصعيد العالمي. مازال غادي نمشي ليها ان شاء الله ب la moto. هاد المرة اختاريت نمشي ليها في البوس، منها نجرب déplacement في الجزيرة بالبوس، ومنها نستمتع بالمناظر اللي كاينين على طول الطريق tranquillement. الثمن ديال التذكرة 1.6 اورو، والمدة ما طويلاش بزاف، يعني بين 15 حتى 20 دقيقة هكاك. باش كتعجبني سونتوريني، واخا هي بحقيقة جزيرة اوروبية الا انه فيها désordre ديال البلاد، وهادشي كنشوفو surtout في الطريق، يعني الطريقة باش كيسوقوا هنايا وعدم احترام الممر ديال الراجلين et tout، و même يعني désordre حتى في البيس، حيت البيس الا عمرو البلايص ديالو فيقدر يهز الناس واخا واقفين، يعني surcharge normal. Mais en tout cas les bus ديالهم نقيين الصراحة و confortables. الناس كيجيو بكري باش يشدو بلاصتهم. شوفوا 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 الناس على ود الغروب فين كيتعلقوا. Mais الصراحة يستاهل، franchement يستاهل. غروب الشمس اللي غادي تشوفوه في هذا ال vlog مصور في يومين مختلفين وبزوايا مختلفة. اليوم جيت شوية معطل، donc غادي نهبط لتحت، نهبط تحت إيا واحد البلاصة سميتها اموديفاي، غادي من تماك نصور لكم غروب الشمس. والغد لي ان شاء الله غادي نحاول نجي شوية بكري ونصور لكم الغروب من فوق إيا. من اللقطات ديال اليوم وغدا غادي تشوفوهم دابا في هذا الفيديو، باش هكا ما نضطرش ندير فيديو اخر على الغروب، يعني غادي نجمعهم لكم بجوج هنايا. غادي ننزل على رجليا لاموديفاي، المسافة ما بعيداش بزاف مقارنة مع النزله ديال اولد بورت، donc logiquement العدد ديال الدروج غادي يكون ناقص شوية. Mais طلع غادي نطلع je pense على البغل، حيت vraiment البدري بديت كنحس بيه كيتقاضى، ما كانش تيليفيريك كيما فيرا، donc البغل حاشاكم هو ال plan وصافي. Voilà هذا هو اموديفاي. شوفوا شوفوا معايا اللون ديال الماء هنايا شحال جميل، ماشي زرق mais plutôt turquoise، غزال صراحه. شوفوا في هذا الماء كتريح العين صراحه. كاع البلايص زوينين في هذا ال restaurant عمرهم سبحان الله. كيف العادة الناس جات بكري باش تشد بلاصة زوينة علاش البحر مقابله الغروب الشمس. مازال شوية وقت على الغروب الشمس، donc اجي نضرب واحد الدورة في les alentours اكتشفوا en attendant. Un coin très magique, franchement. شوف حمودي باي هو وهي راه الفوق، وهادو هما الدروج اللي نزلت معاهم. شوفوا التنوع الجيولوجي ديال هاد الجزيرة سبحان الله. كل قنت في هاد الجزيرة كيديكاجي واحد le charme spécial franchement. بدا النهار كيمشي، donc نمشيو نديرو les préparatifs ديالنا باش نصورو غروب الشمس. Parce que تمشيت فيها اليوم، donc طلع ان شاء الله غادي نطلعها للبغل ولا للحمار. هما الاجواء اللي فيا بالليل، les boutiques و restaurants و bars en pleine activité. هي الصراحة كتشبه شوية الفيرة من خلال la structure générale ديالها، mais هي le cadre ديالها شوية spécial حيت je la trouve شوية conviviale و romantique، وفيها يعني moins de bruit ديال la ville مقارنة مع فيرا. صراحة مدينة ديال les couples بامتياز وصافي. ودابا العودة الى فيرا ان شاء الله. صراحة ما سخيتش، ما كرهتش نكمل la soirée ديالي هنايا في ايام، mais المشكل دابا عندي ال contrainte ديال البوس، حيت les bus هنا في الصيف كيخدموا حتى 11 ديال الليل، وكلا فاتني اخر واحد فغادي يبقى قدامي غير الطاكسي وصافي. Station ديال les taxis كاينه قدام ديال ال bus، mais المشكل غاليين، donc كنفضل اليوم نرجع في البوس حتى نعاود نرجع ب la moto باش هكا ما يكونش عندي هاد ال contrainte في الرجوع. Thank you. Donc voilà، نتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم و surtout فادكم. نتلاقاو في الفيديو الجاي اللي كنظن غادي يكون اخر فيديو كيغطي على الجزيرة. تحياتي اليكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.